تعالوا يا شباب نسوي اليوم مقلوبة بازيلا. اوكي. هاي طبخة كانت امي تسويها وقررت انه لازم امي مرتي تسويها كمان. تمسكوا اللحمة قطع، طبعا تقريبا 2 باوند، تحطوهم مية مغلية مشان تروح الزنخة. شفت الزنخة كنا بنقيمها هيك وحدة وحدة، ترجعهم بس تخلص على الطنجرة. بتقيم المي المزنخة هاي وتحط لك شوية ملح، شوية فلفل، شوية تومة وشوية بصل، وتدخلهم مع هاي، وبعدين 7 بهارات مشكلة وشوية زنجبيل قال. طبعا ما بعرف عن هذا الموضوع، هذا أول مرة بكتشف هذه الشغلة. وعندك شوية ورق غار، وتحط لك المي المغلية فوقيها لحتى تغرقها كلياتها، تغطسها. بعدين بتجيب طنجرة الضغط. طبعا هاي الشغلة ما كانت أمي تستعملها، فما بعرف كيف اخترعوها، بس بتحطها هون 25 دقيقة لحتى تنفس لك كل الهواء الطالع منها. شوف كيف منهنها، تمسكها بتدوب بإيدك هاي. ترجع على الطنجرة اللي بعد ما غسلتها حماتي، بتحط فيها السمنة. نمسك البازيلا نحطها بالطنجرة، تحركها شوية، تزت عليها شوية ملح، وبعدين عم تحط عليها بودرة مرقة الخضار. طبعا أخذني ساعة لحتى فهمت كيف أحكيها هاي. بعدين بمسك مية ساخنة مع الرز وبتنقعه، تغرقه لحتى يتشتش هيك، بتتركه وتصفيه من المية. بعدين تمسك اللحمة اللي خلصتها وبتبلش كل شوية تغطيها زي الكنز، عرفت؟ تنزلها تحت وتحط البازيلا فوقها، بتلحقها من اليمين من الشمال بالنص، وتحط الرز عليه وتغطسه كلياته. بتمسك مرقة اللحمة، إن شاء الله ما كبيتها طبعا، بس إذا كبيتها دكتور تسويها كمان مرة. تمسكها وتغرق كل الرز والمقلوبة فيها، تحرك شوية، تزت النار على العالي لحتى تغلي، بس توصل المية لمستوى الرز. بعدين بتوطي النار اهدى ما يمكن. طبعا بدل تبعزق مصاريك تشتري غاز غالي وفيه اكسترا لو ولا بعرفش ايش، امي كانت تستعمل شويه تنكه تحطها تحت الطنجره وخلص. فيش داعي الواحد يصرف كل مصاريه على شغلات فارطه. وبتقلب الطنجره، بتبلش تطبل، طبل فوق، طبل تحت، طبل شمال، طبل يمين، واخر شي كف هيك يعني تنزل مقلوبه مرتب يعني. شوف ما احلاها، نزلت هيك غلق. تمشي كويس. بعدين تمسك صنوبر مقلي مع لوز مقلي وتوزعه هيك. ما عجبها مرتي كيف وزعته، راحت وزعته بعد لحالها. شوف محلاها. انا حبيت كيف انا وزعتها، بس صحتين يا شباب.